السلام عليكم. ازيك يا باشا؟ كل سنه وحضرتك طيب. معلش انا اسف، انا مش من هنا والكاوتشات بتاعتي عايزه تتزود عشان مسافر. بس انا اسف يعني، انا اسف محفظتي وقعت مني. معلش حقك عليا يعني. لو سمحت كابتن بعد اذنك معلش. مفيش معاك اي حاجه؟ اجيب سندوتش بس معلش. مفيش حاجه ايه؟ انا شايفك من اخر الشارع العربيه وانت نازل منها. طب وفيها ايه يعني العربيه يعني؟ هو اللي فيها انت نازل من العربيه عايز مني فلوس؟ يا باشا بقول لك يا محفظتي عم انا وقعت ماشي مني. على رجلي خايف اركب ميكروباص عشان فلوسي ما تخلص وانت هتقول لي هات 20 جنيه ولا يا عم انت بتهزر يا باشا شغل تسول ده يا عم تسول ايه؟ مش انما متسول. واحد عايز فلوس يا عم انا بعتبرك زي اخويا يعني. الراجل نازل من العربيه بيقول لي هات فلوس باشا ما يهمكش عادي، ايه المشكله؟ هو اللي ما طلباتك يهمكش ايه؟ دي ازاي بقى؟ انا بس عشان مش عايز اتقل عليك يا اخويا. خلاص يا صاحبي انت روح، مالكش دعوه بالحوار ده. سيبك من شغل التسول بتاعك ده بقى يا عم خلاص يا عم. يا عم ده نصاب. يا عم مالكش دعوه. اكيد قال لك اعملها لي ببلاش. مالكش دعوه. صح؟ لا اداني قال فلوس. لك لا اداني طب فلوس. طلع لي